En marge de la conférence de presse qu'il a animée lundi, le procureur du tribunal de Sidi Mahamed, Alger, a apporté un peu plus d'éclairage sur les tenants et aboutissants de l'affaire dite de l'enregistrement audio, impliquant des acteurs du football national. En l'occurrence, le directeur général de l'entente de Sétif, ESS, l'agent de joueur, Nassim Saadawi et le président de l'US Biskra. Le procureur a, ainsi, révélé que l'enquête a identifié 7 numéros de téléphone utilisés dans les différents échanges et, surtout, a permis de remonter à l'original de la conversation téléphonique, soulignant que ce qu'il a été diffusé, via l'enregistrement sonore sur les réseaux sociaux n'était que une partie infime de la conversation, précisant qu'elle s'était tenue le 4 mars passé, minuit 14. Il a également confirmé la mise sous mandat de dépôt de Nassim Saadawi et Fada Al-Faya ainsi que la mise sous contrôle judiciaire de Fares Ben Aissa, tel qu'annoncé hier par la presse. Selon le même magistrat, ils devront répondre des chefs d'accusation de atteinte à la liberté des personnes, l'enregistrement sans autorisation et diffusion d'enregistrements sonores sans autorisation sur la scène publique ainsi que l'arrangement de rencontres de football contre de l'argent. Des accusations qui peuvent valoir à leurs auteurs, en vertu de l'article 247 du Code pénal, entre 2 et 10 ans de prison, a révélé le procureur du tribunal de Sidi Mahamed. مع إرسالها إلى مخبر الشرطة العلمية من أجل استخراج جميع المعطيات التي تخص الوقائع محل التحقيق. وبعد استرداد جميع مقاطع المكالمة الهاتفية بمدة إجمالية تقدر ب3 دقائق و48 ثانية والتي نشر جزء منها فقط على مواقع التواصل الاجتماعي والتي تبين أنها تعود إلى تاريخ 4 مارس 2020 على الساعة منتصف الليل و14 دقيقة. وبناء على ذلك أمرت نيابة الجمهورية بإجراء مقارنة صوتية بمعرفة رئيس دائرة التحليل الجنائي للصوت بالمخبر المركزي للشرطة لصوتين لمشتبه فيهما لتأكيد مدى مطابقتهما للتسجيل الصوتي محل التحريات. وقد جاءت نتائج الخبرة إلى تأكيد عدم وجود أي خلل في تسلسل الأصوات في التسجيل محل الخبرة مع وجود تطابق جد مرتفع بين الصوتين المشتبه فيهما محل المقارنة والتسجيل الذي تضمنته المكالمة الهاتفية. كما تضمنت إجراءات التحقيق الابتدائي إلى الاستماع إلى 9 أشخاص وتلقي تصريحاتهم في محاضر رسمية بمعرفة ضابطي شرطة قضائية وتمكينهم من إيداع جميع الوثائق والمستندات التي رأوا أنها تدعم وتبرر تصريحاتهم. وقد انتهى التحقيق الابتدائي دون توقيف أي شخص للنظر. وأمرت نيابة الجمهورية بتقديم الأطراف أمامها بتاريخ الأمس الموافق ل 7 جوان 2020. وبهذا التاريخ تم الاستماع إلى أطراف القضية من قبل وكيل الجمهورية الذي خلص إلى توجيه طلب إجراء تحقيق إلى السيد قاضي التحقيق يتضمن اتهام 3 أشخاص وكذا كل من يكشف عنه التحقيق عن جنح منح ووعد بمنح بصفة مباشرة أو غير مباشرة امتيازات مادية ومالية بغرض تغيير سير المنافسة الرياضية خرقا للأنظمة والمقاييس الرياضية وجنحة المساس بحرمة الحياة الخاصة للأشخاص بواسطة التقاط أو تسجيل أو نقل مكالمات بغير إذن صاحبها وجنحة الاحتفاظ والوضع في متناول الجمهور تسجيلات متحصل عليها بدون إذن صاحبها للمتهم الأول الرمز إلى اسمه بسين نون وجنحة منح ووعد بمنح
بصفة مباشرة أو غير مباشرة امتيازات مادية ومالية بغرض تغيير سير منافسة رياضية خرقا للأنظمة والمقاييس الرياضية للمتهم الثاني المرموز إلى اسمه بحف. وجنحة المساس بحرمة الحياة الخاصة للأشخاص بواسطة التقاط أو تسجيل أو نقل مكالمات بغير إذن صاحبها. وجنحة الاحتفاظ والوضع في متناول الجمهور تسجيلات متحصل عليها بدون إذن صاحبها للمتهم الثالث ميم نون. كل ذلك طبقا للمادة 247 من القانون تنظيم الأنشطة البدنية والرياضية وتطويرها، وكذا المادتين 303 مكرر واحد من قانون العقوبات. وبنفس التاريخ استمع قاضي التحقيق إلى أطراف القضية بدءا بممثل وزارة الشباب والرياضة الذي طالب التأسس كطرف مدني. وبعد استجواب المتهمين الثلاث من قبل السيد قاضي التحقيق أصدر مذكرة بالوضع رهن للحبس المؤقت للمتهمين سين نون وحاء، وأمر بإخضاع المتهم الثالث ميم نون لالتزامات الرقابة القضائية. تلك هي العناصر الموضوعية المستخلصة من الإجراءات دون تقييم للأعباء التي ارتأت نيابة الجمهورية لدى محكمة سيدي محمد إفادة الرأي العام بها مع مراعاة قرينة البراءة وحرمة الحياة الخاصة للأفراد.